السلام عليكم. دونك دائما لي زيكزارسيس اللي كنصحح انا راه كتلقاهم في لا ديسكريبسيون. حاولوا ديروا ليكزارسيس الاول اللي كنديرهم على حساب الناس اللي كيديروا لي كور في الواتساب، وكاين لي زيكزارسيس اللي كنحطوهم هنايا لا ديسكريبسيون. كتلقى ليكزارسيس حاول تخرجو قبل ما تشوف لا كوريكسيون. دونك développer et calculer. هنا عندنا a égale à 3 racine de 2 facteur racine de 5 plus 2. لو ديفلوبمون بالطريقه اللي درنا في دوزيام اني، غير هادي كنسلم على بابا. ها هي 3 راسين دو 2 فوا راسين دو 5 بلس كنعاود نسلم على ماما. ها هي 3 راسين دو 2 فوا 2. كلشي كيدير هكا. المشكل من بعد كاين اللي كيدير 6 راسين دو 30، كاين اللي كيدير 30. لا، عندي 3 راه ما عندي ما ندير ليها تبقى 3. هنا كاين الضرب، نقدر ندير 2 مع 5 وتعطيني 10 بلس هنا 3 مع 2 خارجين على الغاسين هي 6 وغاسين دو 2 غتبقى غاسين دو 2 وكنحبس. الا بغيت نزيد نعمل بغاسين دو 2 ما بغيتش كنحبس هكا، وميمكنش ليا نجمع حيت هذا عنده غاسين دو 2 غاسين دو 10 مختلفين. بقرا مع حاولي ميمكنش نقول جوج بقرات ولا جوج حواله، كيبقاو هما. L'expression B. Même chose. عندي moins 2 racine de 3, facteur 3 racine de 2, moins racine de 7. كنعاود عاوتاني نضرب هذا في هذا. عندي moins 2 fois 3 هي 6 حيت خارجين على الغاسين. racine de 3 مع racine de 2 هي racine de 6. عاوتاني عندي moins مع moins كيولي بلس حيت الضرب هذا 2 racine de 3 fois racine de 7 هي racine de 21. هنا عاوتاني كنحبس. كاين اللي كيزيد يعمل يفكك ويعمل، ما بغيتيش كتخليها هكا. كنمشي ليكسبرسيون سي. اشنو عندي في سي؟ عندي racine de 6 facteur 1 plus racine de 3 plus racine de 3 facteur 3 moins racine de 2 est égal. هنا عاوتاني عندي هادي بوحدها زايد هادي بوحدها. racine de 6 fois 1 plus racine de 6 fois racine de 3 plus racine de 3 fois 3 هي 3 racine de 3. ما يمكنش لي هادي ما دخلش في الغاسين باش ندير racine de 9 موان حيت بلس مع موان racine de 3 fois racine de 2. كنجي دابا كاين اللي كيجمع، ما عندكش الحق تجمع حيت كاين الضرب. كنخلي غاسين دو 6 بلس 6 فوا 3 نجمعهم حيت بجوجهم عندهم الغاسين. غير هو راه ديما راه ممكن تلقى غاسين دو 6 بلس غاسين دو 3، ممكن تلقى غاسين دو 6 فوا غاسين دو 3، ممكن تلقى غاسين دو 6 سور غاسين دو 3، وممكن تلقى غاسين دو 6 موان غاسين دو 3. ولكن اللي عندي الا درتي هادي غاسين دو 6 سور 3 وجمعتيهم عطاتك غاسين دو 2 راه صحيحه. الا ضربتي عاوتاني درتي غاسين دو 18 راه صحيحه. ولكن الا جيتي لهادي ودرتي فيها غاسين دو 9 خطا. ما يمكنش تجمع هادو وما يمكنش تنقصهم. في الضرب والقسمه اللي عندك الحق الا باش ما نبقاوش نخلطوا لي بروبريتي. هنا 3 غاسين دو 3 غتبقى 3 غاسين دو 3 موان غاسين دو 6 نجمعهم حيت بجوجهم داخلين في الغاسين. دونك كنشوف عاوتاني غاسين دو 6 موان غاسين دو 6 هي 0. كتبقى لي غاسين دو 18. من الاحسن ندير ليها لا سامبليفيكاسيون هي غاسين دو 9 و غاسين دو 2 بلس 3 غاسين دو 3. غاسين دو 9 كتعطيني 3 غاسين دو 2 بلس 3 غاسين دو 3. وهنا عاوتاني غاسين دو 2 مع غاسين دو 3 ما يمكنش ليا نجمعهم، كنحبس ليكسبرسيون هنايا. دونك نتمنى ما يبقاش مخربق عندكم هادشي ديال لي غاسين كاري. وغنمشي لا ديرنيير اكسبرسيون اللي عندي فيها. دونك d est égal
moins 3 racine de 5 plus racine de 2 facteur 2 racine de 5 moins 3 racine de 2 كما كانت ليكسبرسيون. هنا كتشوف ماشي ايدونتيتي روماركابل حيت ماشي بحال بحال، غندير له ديفلوبمون بالطريقه العاديه. اذا كنضربوا هذه في هذه 3 racine de 5 fois 2 racine de 5 moins 3 racine de 5 fois 3 racine de 2 كنرجع عاوتاني هادي مع هادي بلوس هادي الثانية بلوس racine de 2 fois 2 racine de 5 بقات ليا هادي موان حيت بلوس مع الموان كيعطينا موان 3 racine de 2 fois racine de 2. هادي ندير لي زيتاب كاملين. غنجي دابا ندير نحسب 3. دونك الا كتلاحظوا معايا 3 و 2 ما داخلينش في الغاسين كاري، عطاوني 6. وهنا غاسين دو 5 مع غاسين دو 5 هي غاسين دو 5 او كاري اكس فوا اكس حيت هذا الضرب موان عاوتاني عندي هنايا 3 فوا 3 هي 9 و غاسين دو 5 مع غاسين دو 2 كيعطيني غاسين دو 10 بلوس عاوتاني هنا عندي 2 كتبقى 2 هنا غاسين دو 10. اذا ياك ما خطأت في شي حاجه حيت دابا عاد تفكرت عندنا مع لي زيلاف شحال من واحد خرجت ليه هنا 11 دونك داكشي علاش عرفت بلي انا عندي الخطأ لان نقلت المعلومه نقلت هاد ليكسبرسيون غالطه. اذا نورمالمون في الاول غتكون عندي موان 3 والثانيه موان مع موان كتولي بلوس. دونك هذا هو الخطأ اللي عندي. بقات ليا موان 3 racine de 2 au carré حيت racine de 2 fois racine de 2 كتولي racine de 2 au carré. كنجي 6 fois 5 حيت الغاسين كيمشي مع او كاري بلوس 9 ودائما كما كنقولوا هاد الغاسين كيمشي مع او كاري راه كتبقى الجمله صحيحه غير في 3 لي كوليج. صحاب طرونكوما ما بقاش هادشي صحيح هنا ان شاء الله غادي تشوفوا. بلوس هنا اذا كنلاحظ هنا عندي غاسين دو 10 مع غاسين دو 10 نجمعهم بحال عندي 9 اكس زائد 2 اكس هي 11 اكس 11 غاسين دو 10 موان 3 فوا 2 حيت الغاسين عاوتاني مع او كاري هي 2 كتعطيني 30 بلس 11 غاسين دو 10 موان 6. 30 موان 6 راه هي 24. اذا جمعتها حيت معزوله بوحدها وهذه معزوله ولكن هاد 11 غاسين دو 10 غتبقى 11 غاسين دو 10 هكا. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.